بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامات ومن كل عين لامة يا حي حين لا حي في دومومه ملكه وبقائه يا حي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامات ومن كل عين لامة يا حي حين لا حي في دومومه ملكه وبقائه يا حي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.